السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في نهار جديد، فيديو جديد وحلقة جديدة من حلقات أطلسية دايز. كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. فمقترحنا لكم اليوم من طرف أطلسية دايز هو عبارة عن جلاس عائلي اقتصادي وبمذاق رائع جدا، جلاس بالنوغا اللي غادي نشارك معكم اليوم. أما بالنسبة للنوغا الشوكولا اللي زينا بهم فغادي نخلي لكم اللين ديال الطريقه ديال التحضير ديالهم في صندوق الوصف او لا في البطاقات اللي غيكونوا في اخر الفيديو. هاد الكلاص يعني عارفين دابا ان يعني درجه الحراره مرتفعه، يعني الانسان دائما كيقلب على شي حاجه منعشه، فكنصحكم بهذا الكلاص اللي رائع رائع جدا في المذاق. وكنخليكم تتابعوا معنا الفيديو لاخره باش تشوفوا مراحل التحضير ديالو، ففرجه ممتعه. شارك معكم اليوم فهو مكونات جد سهله بزاف. كنحتاجو نص ديال الحليب، كنحتاجو 2 ساشيات ديال فلون كراميل، كنحتاجو نيدو حليب غبره او بودره الحليب، كنحتاجو كاس ديال ياغورت طبيعي، وكنحتاجو لا كريم شونتيي ديال 100 غرام هي اللي غادي نستعملو. بالنسبه النكهه ديال الكراميل فكتبقى اختياريه، اللي ما بغاهاش او ما كتعجبوش فممكن يعوضها بساشي ديال فاني، سكر فانيلي منسم بالفاني. فعلى بركه الله نبداو. اول حاجه غندير ملاحظه اخرى، اول حاجه قبل ما نبداو خاص الحليب ولا كريم شونتي تكون بارده مزيان، يعني نكونوا درناها قبل في الكونجيلاتور ب10 دقائق او ربع ساعه قبل ما نبداو نخدموا بها، باش كتكون بارده بزاف باش كتساعدنا انها تطلع دغيا. فعلى بركه الله نبداو. الصفر ديال الحليب كيف ما كتشوفوا فهو قرب يتلج، يعني بارد مزيان. انا خليته اكثر من ربع ساعه باش يتلج. كنديروا هاد لي ساشي ديال فلون كراميل، ممكن نزيدوا معاهم حتى داك دانيت ديال الكراميل، ديسير كراميل. الا ما كتواجدش فماشي مشكل، نديروا غير هادو كيعطيونا النكهه ديال الكراميل اللي تكون زوينه. اللي ما عندوش لاصوص كراميل ممكن يزيد 2 معالق كبار ديال لاصوص كراميل اللي عنده، اللي متوفر عنده. بالنسبه لا كريم شونتي فكنديروا الساشي كلها، كنديروا 2 معالق كبار ديال النيدو. هي ما كنديروش دابا بلاتي، وكنزيدوا هاد الياغورت الطبيعي وكنخدموا كلشي. نجيب معلقه تيكون السوس، وكنبداو نخدموا حتى تنطلعوا لا كريم ديالنا ونرجعوا معكم. من بعد ما خفقناها واحد شويه باقي ما طلعناهاش فكنزيدوا 2 معالق كبار ديال النيدو، وبالنسبه للحلاوه فتتبقى اختياريه، يعني كتخفقوا في نفس الوقت كتذوقوا. الا بغيتوا الحلاوه مازال فكتزيدوا. انا غنزيد 2 معالق ديال السكر كلاصي، صافي ونكمل نطلعها مزيان. ما بغيتش نبقى نسجل في سميتو على حسابيه الصوت فغنطلعها ونرجع معكم. فكيف ما كتشوفوا معايا فالخليط ولا بحال هذا الشكل هذا، ولكن انا مازال مازال يطلع اكثر من هكا، فغادي نزيد شويه ديال لا كريم شونتيي بودره.
انا الطراب اللي ما ساعدنيش، خاص يكون عندكم واحد الطراب يكون زوين، يعني يكون عنده واحد السرعه فائقه باش يساعدكم باش يطلع لا كريم. تقريبا 3 معالق هكا اللي زدت صافي، وكنعاود نطرب ونرجع معكم. كيف ما كتشوفوا معايا فالخليط هو هكا وقف، يعني واخا نديرو ليه هكا ما كيتخواش باش كتعرفوها انها طلعات. ما عرفتش انايا الباطور اللي عندي فما ساعدنيش انايا يطلع ليا غير داك الساشيه وحده، لحقاش المقادير اللي شفت من سطر الحليب فيه ساشيه وحده ديال لا كريم شونتيي، مي ما طلعتش ليا مزيان حتى زدت دوك 3 المعالق اللي شفتوا معايا. مي الباطور فعلا عندي شويه عيان، خاص الباطور يكون يعني شي حاجه اللي ماركه مزيانه ويكون عنده ديك السرعه فائقه باش دغيا تطلع لكم لا كريم. دابا اما غنديرو هكا الخليط في لامول، يعني نكتفيو به هكا، اما غادي نزيدو فيه مكسرات، اما برقاع او لوز او كاوكاو، اي حاجه موجوده كيما هكا تهرمشوها وتزيدوها، او لا كنزيدو النوغا اللي غادي تشوفوا الفيديو كيفاش صيبتها، حتى تعطي واحد النكهه زوينه بهذا الشكل هذا. وكنخلطوا من التحت للفوق غير بشويه باش نوزعوه في الخليط كامل. ممكن نديروا الفواكه معسلين وممكن نخليوه هكا، يعني تيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. دابا كنجيبوا المول، بالنسبه للمول فديجا غلفناه مزيان بالسلوفان او ببابي المونتير باش ما يلصقش لينا. وهاد الكلاص خاصو يبات ليله كامله في كونجيلاتور باش كعاد الغد ليه اللي بغى يستهلكو، يعني خاصو يكون موجدو او ليله قبل او لا في الصباح ويستهلكو في العشيه، او لا في الليل الا بغى يستهلكو الغد في الصباح او لا في الغدا، يعني خاصو ياخذ وقته الكافي باش يتكونجلا. بسم الله. المول تيبقى على حسب الاختيار ديال كل واحد ولا على حسب الموجود، اما مربع او دائري او اللي كان. كنقادوه مزيان من الفوق، نخبطوه شويه باش ما يديرش الفقاعات لتحت. وكنقادوه مزيان ونغطيوه بالسلوفان وندخلوه للكونجيلاتور يبات ليله كامله. اذا نديروه في الكونجيلاتور ونرجعوا معكم. اذا مشاهدينا الكرام، فمن بعد ليله كامله لا كلاص ديالنا هو جبدناه من الكونجيلاتور، دابا غادي نزينوه باش يكون جاهز للتقديم. ودائما لا كلاص فاش كنبغيو نقدموه فاش خاصو يبقى في الكونجيلاتور لاخر لحظه. ما خفتو منها والو انها تهرس، فكتكون شاده راسها مزيان. كنحيدو المول ومن بعد كنقلبوه في الطبسيل ديال التقديم.
انا درتو هنا في الصينيه حيت بلا باش ما يجينيش مع التبصيل طالع من الجناب. ضروري قبل ما تقلبوه هنايا فديروا الطبسيل في الكونجيلاتور يكون بارد. انا ما درتوش فيدوب لكم دغيا صافي. وكندوزو لمرحله التزيين، كنزينو بلاصه الشوكولا اللي غادي نلوح فيديو باش تشوفوا كيفاش صايبتها، وتخلوها بطبيعه الحال حتى تبرد، ما ديروهاش سخونه اولا على صوص كراميل اللي عنده. التزيين تيبقى اختياري على حساب الذوق ديال كل واحد. اولا اللي عنده جيب الحلواني فممكن يعمر فيه ويزوق. وكنزوقو بشويه ديال النوغا اللي بقى لنا. اذا كيف ما تشوفوا معنا مشاهدي الكرام، فهذا هو الشكل النهائي ديال لاكلاص ديالنا. فبصحه والراحه، كنتمنى انه ينال اعجابكم. فغنقطع منه شويه، كيجي رائع. هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا فكتجي النوغا مبينه، كتعطي واحد المنظر زوين. فكنتمنى انه ينال اعجابكم، والى عجبكم لاكلاص ديالنا فما تنساوناش بلي جيم وبارطاج، واللي ما مشاركش يشارك معنا، وبصحه والراحه.